اي يا عيني، شوف الجو، شوف الاجواء هنا، صدق واحد يعني من يطلع شوي يرتاح. اي والله يا بابا، انا طبعا كنت محبوسة بالبيت، كاره حتى نفسي. هسه من طلعتنا شوي اشتمينا هوا، ابتعدنا عن الناس. اي حجي، الواحد من يبتعد شوي عن الناس يريح دماغه. اقول لك حجي، نطلع غدانا. اي عيني، هيك ايش منتظره بعد؟ يلا خلينا نتغدى. السلام عليكم، اخوكم محتاج، هو جوعان، هو غريب ويتيم وبعيد ووحيد. هاي معود، كاف كاف، شنو السالفه؟ سلطانة، تقول شو تريد حبيبي؟ قول. هي يطلع منكم المال، الله ساعدوني. يعني شو تريد؟ فلوس؟ اكل؟ قول. اي والله اريد اكل لان جوعان، صار لي اسبوع ما ماكل. يا حجي، خلي يقعد هنا، خطية، نطي ويانا. اقعد اقعد اقعد، هسه راح نصب وتاكلوا ويانا. عاشت ايدك بابا، خوش سويت، حتى تصير البركة بزادنا ومالنا. يلا بعد حجيه، صب غداك. السلام عليكم خالي، الله يساعدهم. الله يسلمك، شنو قاعد بالمسطر؟ والله يساعدهم. اي لا خالي، لا مسطر ولا بطيخ، انت من سمح لك تقعد بهاي الحديقة؟ ليش؟ شنو مالتك هي؟ لا، مو مالتي. حارس بيها؟ لا، مو حارس. مالت قرايبك؟ لا، هم مو مالت قرايبي، بس ما تظلون بيها، لو تعطون فلوس لو تقومون تاخذون غذاكم وتدعبلون بالناس. اخوك محتاج، ساعدني ما دامك انت عندك فلوس وتاخذ من الواجب. هاي حتى بعد ما تقول له الفلوس، انا بالفلوس ما اتفاهم. ولكن انت قد ما تستحي ودبسس تدرب الرجال علي والنوم تريد من عندنا فلوس على طايح الحظ. لك والله اليوم اربيك، وانت منين يا عمام؟ قل لي منين يا عمام؟ اليوم هاي الطبره مالتك اللي براسك ماكو الحمها لك لحيم، قل لي انت منين؟ اقول لك خالي، لا تقول لي عمام ولا تقول لي بطيخ، انا لا عمام ولا خوال. تقومون منا لا نعنع عظامكم وتنعنع، اعطيكم راس براس، وانت المجدي يلا اسحلها منا والدعبل. قومي يا مرة، اخذ بنتك وروح على السياره، اريد اعلم هذا المستهتر شلون يتعدى علي، اليوم اخلي ال 55 براسك. بابا حسابك بابا، عوفه، خلي نروح للضربة، خطية بابا ما اشوفه كأنه جعموصة. انا جعموصه؟ جعموصه بوجهك الخايسه. واغلط تغلط على اهلي وانا واقف، تغلط على بنتي، ولك اليوم امسح بيك القاع مسح. قوم على السياره خلينا ادبه. لا حجي، مو انت تقتله، هذا حصتي، هذا الي اليوم الكتله، اني اكتله كتله اليوم، غسل ولبس. حجي، اخذ بنتك وروح وعوفها يمي. ولك يا معودة، يا عفا يمك، قومي فشله، وانت مرة وهو رجال، شبالك كانت تتعاركين وياه بالبيت؟ قوم قومي عفي لي. قلت لك حجي روح وخليه الي، ليش تصير مو حلوه؟ يا بابا ايش فيكم؟ يعني انتم عفتوا الرجال وتعاركون بيناتكم؟ لك صار ساعة اقول لك ولي من لا ما تولي، انت عميت على روحك، راح تنكتل على يد مرة. حجي يا روحي، لا اصلخك براجلي، اصعد عندك الضغط والسكر وهسه خليك ترفسين هنا. واخر منها ما حاكي نسوان، خلي زلمه من دار شميت. ما تحاكي نسوان مو؟ اليوم ارضاك النسوان شو تسوي؟ يلا حجي، خذ بنتك وروح، عوفها يمي. يا معودنا للشيطان، قول يلا قول يلا من عالم لا تفشلينه، وانت اتوب ما اطلعش وارجع اطلعك، اقول لك بطل بطولاتك ما تبطلين. حجي، الحكي بعد ما يفيد، طفح الكيل من هذا المستهتر. هسه يا الخنيس، شفت النسوان شو تسوي؟ اكبر زلمه طيحه. وانت جاي الشاهد او انت جاي الشاهدين، اعطينا لايك واشتركوا بالقناة باليوتيوب وضيفينا بالتيك توك وطونا قلب او لوزونا هذا المقطع حتى نستمر، مو بس المحتوى الهابط تضحكون وتركضون عليه وتدعمونه، واحنا نقدم لكم محتوى يضحككم وزين لكم او برسالة. هسه هذا الفيديو شنو رسالته؟ رسالته المرة تقدر على الرجال. يلا لا تنسونا تلوزونا.